نطلقها لا. انا نمشيو الاوضاع نتاعي كلها، الشيء اللي قالوا لي ديروا درتو، خلصت كل شيء. انا عندي في عام ولا اكثر من عام وانا مبلع، ما نعرف علاش. السلطات الولاية قالوا لي استنى، مانيش عارف علاش. الضرائب خالصه، البلدية خالصه، كل شيء خالص. انا الشيء اللي مش فاهمه علاش مبلع، ما فهمتش. أنا نطلب من السلطات توضح لي الامر على واش. هذا ما كان. قال لك راه بعض الجيران يشكوا من هنايا، وانا بعيد عن الجيران، ما عندي حتى مشكل مع الجيران. عندي 24 عام وانا فاتح نخدم، ما كاين حتى مشكل. نطلب من السلطات ان شاء الله توضح لي الامر هذا على واش. قال ماكش مخلص، انا خلصت، كنت ماشي مخلص، ولكن راني خلصت كل شيء، ما بقى لي حتى حاجة. في عام وانا نبلع. نطلب ان شاء الله ان باقرب الاجال نفتح المقهى نتاعي للشباب هذا، الناس ما عندهاش وين تروح. هذا الشيء. والجيران هذا راه قالوا لي باللي راني ما مسنيناش على حاجة، باللي على اساس انك تبلع المقهى، ها على اساس الضجيج هذا تاع اللي كيوصل تاع السجاير هذه. وان شاء الله القضية ان شاء الله ندرسوها ان شاء الله ونفتحوا في اقرب الاجال ان شاء الله. بارك الله فيكم. شوف سفيان، Google Earth كي تدخل سيدي خالد قال لك كيوسكات كله هادو نحوه، والله روح شوف Google Earth. بسم الله الرحمن الرحيم. نشكركم شروق على الحضور نتاعكم هذه، ولا النقطة هذه راه نقطة مهمة بالنسبة لبلدية دائرة سيدي خالد. اللي جيتوا على جال هذو les kiosques، هذو les kiosques راهم صافي عندهم 20 هما مفتوحين، عندهم أكثر من 20 سنة هما مفتوحين. فهمت؟ donc القضية عارفين ايش راه صاير كاع، قضية الجيران وهذه المشاكل هذه كاع c'est politique، ما كاين والو، حديث فارغ. الكيوسك هذو نطلبوا من السلطات المعنية بالأمر أنهم يفتحوا في أقرب الأجال، parce que sinon رايحين نتخذوا اجراءات، ورايحين ان شاء الله عندنا برامج رايحين نديروه لازم يفتحوا لصالح البلاد اكثر من المصلحة الخاصة. هذا المعني بالامر مول الكيوسك انسان محترف وجا على جال المقهى هذا باش يخدم على روحه باش يفتح، ما لازمش يصابوطيوه. انا خدمت في المقهى هذا، خدمت في المقهى اللي حداه، خادم 5 سنين انا هنايا، نعرف المقهى هذا، donc وعندي des sentiments على المقهى هذا، وعندي نيف على البلاد. البلاد راه ما عندها والو. واليوم بالنسبة le point هذا تاع المقهى هذا راه عيب، c'est la honte بالنسبة حتى للجيران اللي شكاو بهذا الشيء. par rapport على بلديه على دائرة ولاد جلالي، راه ولاية منتدبه اليوم، في كل كوانه عندهم مقهى، في كل كوانه عندهم مقهى، ما عندهمش المشكل هذا تاع الملائمة. حنا عندنا مجرد كيوسك ها مسكر بزاف في دائرة فيها 50,000 ساكن، يصابوطيو فينا. وعندنا des جيران des voisins malheureusement مع الاسف الشديد راهم قال لك راهم، انا الجيران هذوم راه نعرفهم، نعرف الجيران هذه راه هنا كنا نعرفها، كاين 4 ولا 5 متزوجين، ربي يهديهم ويهدي الجميع، متزوجين باه يغلقوا الكيوسك. وهذا الجيران هذوم ولادهم وبناتهم ترباو في الكيوسك هذا من اللي كانوا في l'adolescence ترباو. donc اللي كان عنده ولد à l'époque كان عنده 5 سنين، donc راه عنده 20 ans، راه راجل عنده حتى في احسن سنين، والله عنده بنت راه تزوجت. donc مانيش شايف dérangement تاع les voisins وراها. وكي يكون كاين ثاني مشكل قال ارواح المول الشيء، ارواح المول الكيوسك وعالجوا المشكل، ان يديروا بطريقة منتظمة، والله حاول كيفاه يقضيه، والله يديروا في اطار القانون، والله كاين اشياء، بصح ماناش شايفين ان كاين dérangement. En plus d'aujourd'hui عندنا مشكل ثاني grave، manque de communication عندنا في دائرة سيدي خالد. تروح دوك المقاول يقول لك مانيش لاقي الخدام، محتاج خدام على main d'œuvre، ما عنديش d'effectif. وتروح الخدامة يقول لك ما كاينش الخدمة، وهما هذو في زوج كاينين، اليد العاملة à gogo هنا في بلديه سيدي خالد، والمقاولين ولا كيما نقولوا جماعة رؤوس الاموال زياع عندهم manque تاع des effectifs. donc ما عندناش des bureaux de main d'œuvre، ما عندناش des sous-traitances bureau main d'œuvre اللي باش يحطوا هذا الكيوسك هذا الناس كاع تجمع فيه، سواء في الحاجة الزينة ولا في المليحه ولا في القبيحة. اللي مش خدامه وضايقه رواحها ومش لاقيه وين تروح راه تعقب في وقتها هنا، نحن رواحنا داخله في النفسيات، داخله في كل شيء على كل حال. donc voilà هذه هي، نطلبوا من السلطات المعنية بالامر انهم يدرسوا لنا هذه الحالة في اقرب الاجال، وهذه ان شاء الله تكون نتيجة favorable. بارك الله فيكم. هذه هضره، هذه الهضرة، هذه الهضرة.